الموسم ده بالذات ما قدرناش ننزل كميه كبيره قوي من القمح البايظ او القمح المرطب او القمح المليان شوائب. السنه دي بالذات منزلين كميات كبيره جدا في الصومعه. احنا المفروض ان احنا ميعادنا هنا من الساعه 4 ان احنا نكون ماشيين. احنا السنه دي بالذات طولنا ل 12 وفي عربيات بتبات هنا تاني من بعد 12، يعني في عربيات بتبات قدام الصومعه هنا تاني يوم. في احساس ان البلد بتمر بازمه، ونرجو الارض كلها تنزرع، الارض اللي في الجبل دي تنزرع تبقى كلها قمحه، ونبقى ما نستوردش حاجه من بره. كان المفروض على اساس ان ورق عنب ويحشي.